شباب ورحمة الله وبركاته، بالحلقة الأولى من السلسلة الجديدة Mods Craft الموسم الأول. طبعا شباب، فكرة السلسلة من اسمها، سلسلة مودات. مودات يعني بين قوسين هواي، لكن تكون لازم بداية طبيعية، يعني مثل أي بداية شباب، يعني مو الا ذيك البداية wow ما ادري شنو. بداية طبيعية مثل اي بداية بدون مودات، okay. لكن مودات هواي شباب، من ضمنها mod ال vein miner، mod ال animation، مودات هواي شباب، من ضمنها mod better on bedrock، من ضمنها mod ال durability، من ضمنها mod و mod و mod هواي شباب، يعني تقريبا فوق 30 mod. ما ادري شباب، مو هواي، لكن هذا اللي قدرت عليه، يعني امكانيات جهازي شباب، يعني في امان الله، يعني صراحة، يعني من الاخير امكانيات الجهاز ما تسمح اني اسوي اكثر من 30 mod. في 30 mod واكو lag، بس مو قوي، مو قوي. okay، جيب ال pickaxe. هذا اكثر mod انا احبه، اكثر mod، بس شوية اكو lag، اكو lag، yep، اكو lag، اكو lag، ما يطلع عيد. لا عادي، شنو يعني؟ حلو، طببنا على كذا. تقولوا لي شو كسرت هذن كل اين ما ادري شنو شباب، mod ال vein miner، vein miner، ايه صح شباب، يعني هاي مو hardcore، يعني خاف او كيف انت، لان موتات بقد شعر راسي، لان اكو بوسات هم بقد شعر راسي. شباب، يعني ارجو الحظ الجيد، لان راح احتاجه الصراحة الحظ الجيد. ما اعرف ليش سويت stack من المهم. okay، oh my god، الاشكال نار. oh my god، يا اخي ليش شباب؟ تعليق تعليق تعليق، lag مشكلة، lag مشكلة، ال lag مشكلة. okay، انا اقدر اخذ اكل ثاني، هاي ما ياكل عيش وهو اكل، كان قصدي مو حيل قوي الاكل هذا، وما يهيل زين، يعني خانتين ونص من بارات الجوع، ف مو حيل، ما يفيد حيل. فاني عاد بهاي الحلقة يعني بداية تكون جيدة على الأقل، بس أضبط وضعي من ناحية الأكل والمواقع، عاد خليها على حلقات جاية إن شاء الله. راح أقوم أنزل لكم يعني بشكل تقريبا بين يوم ويوم، يعني اليوم أنزل، باكر ما أنزل، عقب أنزل. يعني آسف على السحبات اللي قاعد أسويها، لكن والله شباب، يعني قاعد تصير عندي أمور هواي هواي حيل، يعني أكثر مما تتصورون، فوالله آسف، يعني ما أعرف شو أقول. فالمهم، صح، السلسلة هاي من الممكن أدخل أشخاص وياي، خلوها ببالكم هاي المعلومة، لأنها راح تصير بنهاية السلسلة. ليش أحرق عليكم أني؟ مو بنهاية الصراحة يعني. okay شباب، المهم ما أريد أحرق عليكم، شوية أضبط وضعي لأن وضع جدا مزري ناحية الأكل، شوية وأرجع لكم. okay شباب، لقيت هذا ال biome شباب، قريب على ال spawn، ال spawn هناك واني لقيته هنا. okay، شجرة ال lush cave. Oh my god، الجو صار كيف، اطلع احسن. okay شباب، لقيت هذا البرج، يعني جلدت الساحرات على السريع، لكن جلدني. بشكل مو طبيعي. المهم شباب، يعني ليش والله ساحرات لعبن بيا خلق. تموت تموت. دعني ما طالع هذا ال loot. انا ما اظن انه اكو pillager فوق. لا، ما اتوقع، ما اتوقع شباب، ما اتوقع اكو pillager. اذا اكو pillager سلم لي. ممكن اكو pillager شباب، اكسرها لو تروح علي. okay، ما راحت علي. okay شباب، والله خايف. Vindicator المشكلة يعني ضربة واحدة فيهم ما لحق. Okay، ماكو شي. Okay، safe safe، ماكو شي. Okay، سرير، حيو سرير. واخيرا. اتوقع فوق هنا ماكو شي. Okay، عادي. اكو هنا refreshing protection 1. حلو شباب، protection 1 شباب، protection 1 يعني قال المفروض يفيدني حيل، خصوصا اني بالبداية. يعني اقول لا خلاص. Oh my God، باع شكل الصعود. Oh my God، والنزول هم حلو. Okay، عادي، شو يعني. Oh my God شباب، والله طولت قاعد ادور على قرية. وصلت تقريبا بال10 دقايق، ما اعرف كيف ادور على قرية ما لقيت. شباب، اكلي ما ظل هو، يعني ما اريد اخلص المشكلة. Okay، iron، iron، حلو حلو. تسعة، ايو، chest plate و shield. خلينا ندور شو. Okay، coal، فحم، شيد، لا بس حوالي. حلو، XP. انا عندي آلة تطوير. لا الشباب، نسيت اكسر المكاتب اللي كانن بالبروج. والله حرام. Okay، يلا عادي. Okay، حلو حلو، 3 حق ال pickaxe. خلاص خلاص، اذا بها حيو 21. Okay، خل ادور شباب، خل ادور، لان ممكن بها armor، ممكن لا. ليش لا؟ نجمع لنا خلاص. Okay شباب، okay، 1، ايوه، 30. لا يا شباب، مستحيل 30. Okay، what؟ شنو هذا؟ ال ore، الومنيوم. Okay، اكو noob. على كسر الفحم شباب، والله اختصر لي وقت ال vein miner، يعني مو طبيعي. Oh my God شباب، يا رب. او لا، ما يحتاج، خلاص 36، خلاص. حتى لو اقدر اسوي، لكن ليش الاصراف؟ ليش اصرف؟ والله من يا جهة اطلع؟ يعني اريد بس اضبط وضعي هيك تضبيطة بسيطة على المنطقة. انا صار لي ساعة جيت من هاي الجهة هذيك، جاي منها انه اكو، اشوف انه اكو بحر على ذيك، لا على ذيك. Okay، اول شي خلنا نطبخ. Oh my God، stack فحم. وال هاي كسرت من عندها. وين ال crafting table شباب؟ بحرق واخلص وارجع لكم. Okay شباب، سويت full armor و shield وبقى حبتين، ما اعرف شو اسوي بس خليتهم. يعني شباب، الزومبي طيح لي gold. What؟ زومبي طيح gold شباب، تحديث جديد لو شنو؟ كيف؟ خل اطلع من هنا شباب، على امل القى قرية. شباب، القى تقدم، القى لي فد شي منا منا، ارجع لكم، مع انه ما ظل عندي اكل يكفي. يعني حلقالي مكان زعيم شي منا منا. شلون افوت؟ okay، جزر جزر شباب. okay، القى لي شي وارجع لكم شباب. okay شباب، اول مرة اقدر ازرع العنب شباب. هذا bone meal من ال skeleton قتلته. صارت الدنيا ليل شباب. والله يعني هاي باعتبار انقاذ حرفيا. oh my god. okay، مو هو الصراحة يعني 12. هذا اهم شي، بس اكل يا عمي، ما ظل عندي اكل فد نوب. على الاقل جزر شوية شباب. قامت تمطر حالوس. هاي شنو هاي شباب؟ والله ما اعرفها شنو هي شباب. انا لاعب ال mod قبل لكن، او المودات قبل، لكن ما اعرفها شنو. okay شباب، شكلهم شباب. يعني جيب السرير، جيب السرير، سوي هيج واروح انطلق. okay شباب، وربي خايف لا يطلع زعيم. 100% فخ. okay، شو trap chest؟ 100% فخ. okay، مثل ما okay، فخ، ماكو فخ. يا رب loot على الأقل يستاهل. دمتم سالمين شباب. شفت ال damage؟ شفت ال damage شباب؟ شباب، هذا واحد من البوسات. هذا ال boss ينطي وحدة من العيون، العيون اللي لازم نلقاها على مود نفتح بوابة التنين. شباب، شو اسوي شباب؟ شفتوا ايش سوى بدمي؟ شفتوا ايش سوى بدمي؟ ضربتين. هذا heal ه، هذا دمه 666 قلب، يعني اكثر من warden يقدر سوى. okay شباب، لا شباب، المشكلة اقدر اسبن اني، لكن ال armor مالتي. احاول اقاتله شباب، اذا ما قدرت ان شاء الله الحلقة الجاية احاول وياكم بشتى الطرق. شباب، انا ما اظن ال loot بال chest رهيب على هذا ال boss. oh my god شباب، ما اقدر اقرب من عنده. okay، خلاص، يعني نكون وصلنا لنهاية المقطع. اذا عجبتكم الحلقة تابعوني للمزيد، ان اكو حلقات جاية. ترقبوا الحلقة الثانية. في امان الله.